لكن شنو هو السبب؟ السبب هو انسان كيسمع بودنيه وكيحكم قبل ما يتعرف عليك. انا هاد الشركة مثلا ملي غادي تجي وتبروبوزيني، لي الشرف انني نخدم مع كاع الشركات الكبارين، وكيجيو ويقول لي على بغينا هاد الخدمه، بغينا هادي، بغينا هادي، بغينا هادي، كنتفقوا على داكشي اللي بغيناه وجربوني، غادي نعطيهم اكثر من هذاك اللي كيحرش عليا ولا غادي يجي ويقول لهم هذاك لا. نتوما كدماغ فكروا بان اي واحد قال لكم فلان لا، عرفوه احسن منه. ما تعرفوش بانه حكا لا وتيقوا داكشي وحكا الصورة زوينة كاملة مكموله. اكثر واحد جاوه les commentaires واعرين، ما كاين حتى شي commentaire خايب، هو انا. والاعوذ بالله من قوة انا، راه ما يمكنش شنو كاين في الكومونتيرات عندي، راه ما يمكنش، راه انا مصدوم. انا وخوله جالسين دموعنا كينزلوا بالفرحه، كنقول لها واش بصح هادشي الناس كيقولوا هكا؟ عرفتي باش واحد ولا وحده تقول لي.